عبود العربي. كنا بحارة دمار وصرنا بحارة حب، عم بيخونوا وعم بيصونوا، هذا يلي بطعنك بالقلب، هذا بحبك مشان مصارك والتاني مشان شهواته، طعن وغدر وانتحار والخاين عايش حياته. على بالي أسي قلبي أسويه مثل الحجر، أطلع وأورجيهن وألعن أبو ديب البشر. خيانة صرتوا انتو شوي علينا هدو، حبيبتي عم تمثل يلا كلكن سقفوا، مو شاطرة بهذا الدور عم تلف الدور، عيونها سحروا بقلبي طعنوا، مو ناقص الا تجي تقلي انا ما خنتك، وبعيني انا شفتها شفتها على شفته، شريفة كتير حتى مو ناقص لها تبرير، ما بدها تغرير بس بدها تحليل. اذا نيتك خرا بكفي انك مرة، مو لابق دور الشريفة، لفي ورجعي لورا. عشتي معي قصة حب السما، خرب حب عنادة، فراق واشتياق، حتى ذكرياتي رح اكب. شو يعني حرب حب؟ يعني احتليتي هالقلب، خنتي دمرتي كل شي وخليتي منك اثر هالحرب. متقنصة دور البريئة وعاملة حالها مو فهمانة، كانت ربيها بحضنها طالع قلبها رماني، كان معمي على قلبي ما بعرف عنها شي، ما بعرف انه خاينة بتلعب وبعدها بتمشي، واخر شي رح تبكي وبترجع تشكيلي، ودموعها عخدها وتقلي بترجاك ارجعلي، بس ما بيناسبني بما انه مضيعة حالها من زمان، بس خليها براسي وربي مو ندمان، بس حاقد عليك رح ارد الجرح بعشرة، جرحي لحم رح انتقم منك بكره، رح اخليك تجني مني، ما رح اخليها تتهنى، وتذكري قلك عبود ما رح اخليكي تتهني. سهران على الدخان بالسيجارة انا سطلان، عم بكتب هاي القصة عن احقر انسان، ماني زعلان قلبي انصان من غدر هالزمان.